انا طبعا جالس فوق البيت مالتنا. لا، اسمع اسمع. مو جلطتني، يلا تفتح. اي جلطتني، غير حرامي طيح حظه. اقتحمت البيت. السلام عليكم. عليكم السلام. لا لا لا. السلام عليكم. اكتب البحث السريع، اكتب البحث السريع. طيب بس هاي اسوي مقدمه. يلا. السلام عليكم، شلونكم يا ولد؟ طبعا اليوم شنو شفت هواية صار لي وما منزل لكم فيديو يوتيوب، فقلت اليوم انزل لكم فيديو يوتيوب. اليوم شنو موضوع الفيديو؟ لا نشوفهم حياة الاقسام الداخليه. طبعا انا ما ادرس اقسام داخليه، فاجيت الشقه، وهاي حتى مو اقسام داخليه، شقه، بس هو يعني كنا نسوي فيديو. اليوم بحث، وهي هاي حياتهم مملة كلش، تلعب النفس قبر. نضحك بابا. هسه احنا شرد منك تكتب البحث، لا هذا احط. شفت برق اللمس. خوش خيار. الصوب وشاح نوره الوضاح. احنا نناقش يعني. طيب. تمام. بس دي مشكله. شنو المشكلة؟ ها احنا كمحللين لازم نعرفها ونعالجها. اول شيء لا. شفت برق اللاح امس الصوب وشاح. نسوي له تحليل CBC. ما ادري، اي. نحط ملح بالمي. ايه. الموع المي. ايه. ها. نوع المي، اي، تمام كمل. نديره فوق يا اخوان، فانتظروا ويانا نتيجة ال CBC. شوف والله، شوف مال خاله. شوف واحد شو نسوي؟ ملح مي من نوع المي. فكره. الوضاح وسوي شعير. اي اخوان، فباكر مناقشة البحث مالتي وبعدني من المقدمة. وهذاك جاسم اللي يسوي لنا برياني. فضايحة النشر بعد ما شو اسمه، بعد ما نروح لان ما نقدر نشوف. اليوم قبل البحث. اي، قاعد انت البحث تشتغل عليه اليوم عمي، هذا خلينا نراسل هيثم. يا ابو اخوان، قاعدين بدنا نشتغل بحث صار لنا تقريبا شهرين. ايه. ها شهرين لو ايش قد؟ 3 اشهر. على الواحد. صار لنا 3 اشهر. قالوا لنا سووا بحوث، ها احنا اختارينا بحث عملي، قلنا حتى شنو نسويه بيدنا وهاي يصير سريع بسرعه. فشنو هسه احنا اخر اسبوع وهذا البحث مالتنا هبه يابا. اعطينا المعلومات عمي، عفوا لا تنقلون بعض. لا حد يبوكن. اي. كل ما يسالونه قل لهم اخر صفحه، اوه كملت. شلون نسوي بعده؟ قلت لهم بابا سند دا اجمع معلومات. كذا. بس البوح ما طلع منه، بس والله عاشت ايدها طلع. لا حسسوا الناس سحر. يلا. اسوي طوط. يا صوت طيب. اليوم ينزل. قبل البحث ما ينفع. والله اليوم ينزل. اليوم ينزل. اليوم ينزل. اليوم ينزل يا اخوان. ف هي هاي حياة الاقسام المملة. اي، ف نشوفكم فيديوهات جاية. اكو لعبة برشلونة، نشوفهم ما ادري يفوزون لا، هسه 1-1. شوف اللعبة على من نستمتع بيدري وجماعة. طبعا مثل ما تشوفون الفيديو زبالة. هي هاي حياة الاقسام، راح تشوفون منا وهيك فيديوهات زبالة اكثر والقادم اكثر. وشكرا للي ظلوا هنا، ما ادري ليش ظلوا هنا، اطلعوا بابا اطلعوا، ما عندكم حياة، شوفوا لكم حياة. شو هذا ما ادري ايش بيه، يلعب خشمه. شفت برق اللاح امس الصوب وشاح نوره الوضاح وسوي شعير.